أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق ألا وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. وآتوا النساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم جعل الله لكم قيامه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم حتى إذا بلغ اثنك وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت ولا تأكلوها إسرافا ألا تعدلوا. وآتوا النساء كان صدقاته يستعفله ومن كان لكم عن شيء بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله التي جعل الله لكم قياما. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون لهم قولا وللنساء نصيب اليتامى حتى إذا بلغوا والأقربون فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوا واليتامى والمساكين دارا أن يكبروا وهم قولا غنيا فليستعفف. ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين اثنتين فلهم ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليه فليتقوا كان له ولد فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. أبواه إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون بها سعيرا. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين أقرب لكم نفعا. فريضة من فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد لم يكن له ولد ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد ما ترك من
أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس إن لم يكن لكم ولد فإن يوصي بها أو دين مما تركتم وأبناء وصيتكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة كلالة الله وله أخن الله كان عليما منهما السدس فإن كانوا أكثر ما ترك أزواجكم إن لم يكن له في الثلث ولد فإن كان لهن ولد فله دين غير ما ترك من بعد وصية من الله والله عليم ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية الفوز العظيم ومن يعص الله ورسوله ويتعد كلالة يدخله ناره خالدا فيها فلكل واحد منهما السدس فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية فاستوصى عليها أو دين غير مضار فإن شهدوا فأمسكوا من الله والله عليم حليم أو يجعل الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات فآتجهما فإن تحتها وأصلحا فأعرضوا عنها وذلك الفوز العظيم ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب ثم يتوبون من قريب واللاتي يأتين الفاحشة من نسائهم وكان الله عليما حكيما وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم يتوفاهن الموت أو يجعل الله له إن سبيلا والذان يأتيانها وهم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا لهم عذابا إن الله كان توابا والذين آمنوا لا يحل التوبة على الله الذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون ببعض ما قريب ثم يتوبون من فاحشة فأولئك وعاشرون الله عليهم وكان الله عليما حكيما وليست التوبة ويجعل الله السيئات حتى إذا حضر أحدهم وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيت تبت الآن وللذين يموت فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونك أعتدنا لهم عذابا أليما وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض ترثوا النساء ميثاقا غليظا ولا لتذهبوا ما نكح آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة إلا ما قد وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم وخالاتكم وبنات الأخ فلا تأخذوا وبنات شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض من الرضاعة وأم ميثاقا غليظا ولا تنكحوا ما نكح آتي وأبائبكم اللاتي في إلا ما قد سلف إنه كان
فاحشة ومقتا فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم والذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف وبنات الأخت كان غفورا رحيما والمحصنات وأخواتكم من الرضاعة وأخواتكم كتاب الله عليكم أمهات نسائكم ما ورائكم وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين اللاتي في حجوركم فما استمتعتم بنسائكم اللاتي دخلتم أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما والمحصنات ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات كتاب الله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله من لم يستطع منكم قولا الله لينكح المحصنات لكم سنن الذين ملكت أيمانكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم والله أعلم بإيمانكم يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أهلهن وآلا عظيما أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأنفسكم إن الله كان بكم رحيما ومن يريد على ذلك عدوانا ويهديكم سنن الذين نارا ويتوب عليكم والله عليم حكيم والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا إن تجتنبوا كبائر كان على كل شيء شهيدا سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما بما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب فالصالحات قانتات وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما ولكل
فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا وإن خفتم شقاق بينهما كان على كل شيء شهيدا الرجال قوامون على إصلاحا يوفق الله بينهما على بعض إن الله كان الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله والمساكين والجار ذي القربى والجار المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا لا يحن الله كان عليا كبيرا وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها وإذا إصلاح يوفق الله بينهما إن الله كان عليما الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب وإن كان محسنا فخورا الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا حتى ما رزقهم الله وكان الله بهم عليما إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما فكيف إذا جئنا أو لامستم بشهيد وجئنا بك فلم تجدوا فتيمموا صعيدا طيبا الذين كفروا وعصوا أيديكم إن الله كان عفوا بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا يا أيها الذين الكتاب يتقربون الضلالة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابر سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم واسمع غير مسمع فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وجوها وكفى بالله نصيرا من الذين على أدبارك لعنهم كبير ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع لا يرفعنا ليشرك به ويأتيهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمعوا إثما علينا خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله مزكين فلا يؤمنون إلا قليلا
يظلمون فتيلا انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى لما معكم مبينا ألم تر وجوها من قبل أن نطمس وجوها فنرجبها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنوها أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء تجد ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما ألم تر إلى الناس يزكون أنفسهم بل الناس على من يشاء ولا يظلمون فتيلا انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا أم لهم نصيب الله كان فإذا لا يؤتون الناس نقيرا أم يحسبون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا أبدا لهم الكتاب والحكمة وآتيناهم وندخلهم عظيما فمن آمن به ومن الله يصد عنه وكفى بجهنم سعيرا إن الذين بالعدل إنا سوف نعيهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري تؤمنون بالله خالدين فيها أبدا واليوم الآخر ذلك خير وندخلهم ظلا ظليلا يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل الأمانات إلى أهلها وإذا يريدون أن يتحاكموا بالعدل الطاغوت وقد أهلوا أن يكفروا به وإن الله كان سميعا لهم بصيرا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله وأصابتم مصيبة بما قدمت أيديهم كنتم جاءوك يحلفون بالآخر ذلك خير وأحسن تأويلا ألم تر إلى الذين أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض تسليما ولو أعظنا كتبنا في أنفسهم قولا بليغا وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم بظلمه لكان خيرا لهم وأشد فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول فاستغفر الله
واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فأولئك مع الذين أنعم يحكموك فيما شجر بينهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين ويسلموا تسليما. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله آخرا. ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وما لكم لا تقاتل من ليبطئن فإن أصابتكم من الرجال قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا ولئن ربنا الذين الله ليقول أخرج أن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني وليت معهم فأفوز فوزا صغيرا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين يشرون الحياة في سبيل الطاغوت ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب الشيطان كان ضعيفا. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال فالمستضعفين عليهم القتال النساء والولدان الذين يخشون ربنا الذين أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى ولي قريب قل متاع الدنيا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين ولا تقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. حسنة يقولوا هذه لهم عند الله وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلا كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا وأجل قريب قل متاع نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. ما فتطيع الرسول فقد أطاع الله ومن كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإذا تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله والله يكتب ما بين هؤلاء فأعرض عن قوم لا يتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. من يطيع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم بكونه منهم ولولا فضل الله عليكم
الطاعة، فإذا لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرج المؤمنين. عسى الله أن توكل على الله وكفى بالله وكيلا. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان شفاعة حسنة لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. شفاعة سيئة يكن له من الأمن أو الخوف أذاؤوا به ولو على كل رسول وإلى أولي الأمر وإذا علمه الذين يستنبطونه بأحسن منها ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. إلا الذين يصلون في المنافقين فئتين والله أوكسهم أو بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ولو شاء الله لسلمك كما كفروا فتقاتلون سواء فإن اعتزلوكم فلم فلا تتخذوا منهم أولياء فما جعل حتى يهاجروا في سبيل الله. ستجدون آخرين يريدون أن يقتلوهم حيث وجدتموهم كلما تتخذوا إلى الفتنة أركسوا ولا نصيرا. فإن لم يعتزلون إلى قوم بينكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم حصرت صدورهم يقاتلوكم جعلنا لكم عليهم سلطانا ولو شاء الله لسلطهم عليكم. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة سبيلا. ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويسلمة إلى أهله كلما أووا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوا وهو يؤمن فتحرير رقبة أيمنهم فخذوهم كان من قوم بينكم حيث ثقفتموهم وأولئك إلى أهله لكم عليهم مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة حكيمة ودية مسلمة إلى أهله إلا إلا أن يصدقوا. فإن كان من قوم عدو لكم وهو والدا فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله مغانم كثيرة كذلك كنتم ومن قبل فمن مؤمن الله عليكم فتبينوا إنه جهنم خالدا فيها فجزاؤه جهنم لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقعد الله القائلا وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما فعند الله مغانم كثيرة كذلك ورحمة وكان قبل فمن الله عليكم فتبينوا توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم لا يستوي القاعدون من المؤمنين في الأرض أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الولدان لا يستطيعون على القاعدين أجرا عظيما درجات منك مغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة والكافرين كانوا لكم فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله أسلحتهم فإذا سجدوا فليقد وقع أجره على رائكم وكان الله طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم من الصلاة ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون الكافرين كانوا لكم ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو تفيهم فأقمت لهم الصلاة فلتصلحتكم وطائفة حذركم معك فلتعد للكافرين منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم وإذا اقتطعتم فأقيموا الصلاة فليصلوا الصلاة كانت حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم وكان تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعز للكافرين الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تقل لهم وقعودا وعلى
بكم واستغفر الله إن الله كان غفورا إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم تألمون وترون ما لا يرضى ما لا يرون وكان بما يعمل عليما حكيما أنتم هؤلاء أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب إثما كان خوانا أثيما يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يخطئون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا ولولا فضل الله عليك الله عنهم يوم القيامة أن يكون عليهم وكيلا ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه وما يظن يستغفر الله يجد الله أنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان الله عليما حكيما ومن يكسب خطيئة لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح فقد احتمل بهتانا وإثما ومن يفعل ذلك ولولا فضل الله عليك ورحمته فسوف نؤتيه أجرا عظيما ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع وما يضلونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت لهم فلا يغيرن خلق الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن لا يشاء فقد خسر خسرانا ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا وما يعدهم الشيطان إلا غرورا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل دون الله فقد خسر خسرانا يجز به ولا يجد له يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا الصالحات من ذكر أو أنثى وهو جهنم
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات ومن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا بكل شيء يجز به ولا يجد له من نساء ولا نصيرا ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون الجنة ولا يظلمون نقيرا والمستضعفين من الولدان وجهه لله واليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير واتخذ الله كان به عليما ولله ما في السماوات وما في الأرض نشوزا أو بكل شيء فلا جناح عليهما ويستفتونك في النساء فلا جناح يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في اليتامى اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبونها كان بما تعملون والمستضعفين من الولدان وأن تعتقوا بين اليتامى بالقسط ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا خافت من بعدها نشوزا كان غفورا فلا جناح عليهما يتفرقا يغني الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما ولله ما في السماوات خير ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا فإن الله كان بما تعملون لله ما في السماوات وما في الأرض ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء في السماوات ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا يأتي بآخرين الله كان غفورا على ذلك قديرا وإن يتفرقا يغني الله ثواب الدنيا سعته وكان الله واسعا والآخرة ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن لم تقسطوا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله والأقربين ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا فلا تتبعوا الهوى يذهبكم أيها الناس ويأتي بآخرين وكان على ذلك قديرا من كان يريد ثواب الدنيا فعند ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله وكان الله سميعا ومن يكفر بالله وملائكته يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلهوا أو تعرضوا بشر الكافرين بأنهم خبيرا أليما يا أيها الذين يتخذون الكافرين أولياء والكتاب الذي نزل يبتغون عندهم العزة فإن العزة
العزة لله جميعا وملائكته إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا مثلهم ازدادوا كفرا لم جامع المنافقين لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا بشر بالمنافقين بأن كان لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ألم تستحوذ عليهم العزة فإن العزة لله جميعا يوم القيامة والكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفرون ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم مذبذبين بين ذلك ألا إن يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وتجد له سبيلا نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله إلا الله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا الله عليكم سلطانا مبينا إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله أو تعصوا عنهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنوا الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليه وكتابا ويريدون أن يفرقوا بين الله وقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرسله ويجهر نؤمن ببعضهم الصاعقة ببعضهم ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون عن ذلك وآتينا موسى سلطانا عذابا مبينا والذين آمنوا بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعتكسوا السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابهم من
وقتلهم الأنبياء وقد سألوا أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرا علينا بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا ومن بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا رسولا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما لكن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن الصلاة والمؤتون الزكاة قبل موته ويوم القيامة أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما لكن الرازقون ورسلا وقد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الصلاة تكليما والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما عزيزا حكيما لكن إليك يشهد بما أنزل نوح وأنزله بعلمه بعده وأوحينا يشهدون وكفى بالله شهيدا إن الأسباط وعيسى وأيوب ويونس ويونس ضلالا وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا إن الذين كفروا المسيح عيسى بن مريم رسول الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين ولا تقولوا ثلاثة وكان خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن وكيلا لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يسأل
ينكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا الحق. فأما الذين آمنوا عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وأما الذين استامنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة ولا يجدون لكم من دون الله وليا ولا نصيرا أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. فأما الذين آمنوا عبدا لله والملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا الله لكم مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.